Good morning، نهار جديد، نهار التنين. عم تصور. Good morning، نهار التنين، Easter Monday او lundi de Pâques اللي هو من بعد نهار الاحد. اكيد تنين بعد نهار الاحد. Anyway، اليوم هالجمعه رح نعمل روسيتات اللي هي بتعلمكم كيف تخلصوا من كل شيء عندكم بالبراد، يعني شوكولا البيض يلي ما استعملناهم بعد، بقية اللحمة اللي ما استعملناها، اللبن يلي يمكن رح تخلص مدته بعد يومين. اذا بدكم وقفوا الهدر واستعملوا كل البقايا اللي عندكم اياهم بالبراد. منيحة فكرة، منيحة فكرة. Let's start. رح نبلش الجمعة ب lemon cake. مكوناتنا لليوم: الخلطة اللي حضرناها قبل شوي، طحين، ملح و baking powder، لبن يلي بقي عنا بالبراد من هالجمعه، سكر، سكر بودره، حامض معصور طازة، canola oil، 3 بيضات يلي بقيوا من بيض العيد هيدي الجمعة، حامض برش، و lemon extract او lemon concentrate. 175، بنحمل فرن، سكر، زدنا 3 بيضات على السكر وبنخلط على رواق باتجاه واحد. بنزيد معلقة صغيرة خلاصة الليمون، وهلا صار وقت اللبن. كيك كتير هين، portion ته صغيرة، ما بده مكنة ولا بتشوفوا قديش طيب. رح نزيد الطحين شوي شوي. بلش ياخذ ال consistency المضبوطة واللون المضبوط. Dessert بده راوق وبده عضلات. هيدا sport اليوم. قشر الحامض هو رح يعطي الطعمة والريحة كتير حلوة. اخر شيء بنحط الزيت، هيك بتكون خلصت خلطة الجاتو الاساسية. بضل في ال glazing اللي على الوجه. ها هي ready بفوت على الفرن. بكعب الجاتو دايما في ورقة baking sheet، هيدي الورقة مدهنها بالزبده ملزقه بالكعب، بتخفف الجاتو انه يحترق او يسود بكعب ال mold. وهلا بنسكب عليه. نبهر منه الهواء. 30 ل 40 دقيقة بالفرن على 175. الصوص ولا هي من هيك. مكونين، عنا سكر بودرة وعنا حامض. قطع نص ساعة. ناخد ال cure-dent بنشكه على الاخر وبنتاكد انه ما في شيء من الجاتو عليه. استوى استوى 100%. نطفي الفرن، نبلش بال glazing وبنرجع على ال glazing بعد نص ساعة. نص ساعة تقريبا بالفرن، 10 دقايق ريحة سقع على الجاتو. هلا صار وقت ال glazing اللي على الوجه. تاخدوها معلقة معلقة بالنص وبتبرموهم برم شوي شوي. انتبهتوا كيف عم يشربون؟ تما يطلع sponge cake، تيطلع كتير moist، كتير فيه هيك، ما راح اقول مي بس انه منه ناشف تحت السنان. بدنا نشربه مزبوط ونريحه. هون اخر نقطة، بحب شوفهم هيك بالاخر، انتم بتقرروا اذا بدكم ينزل على الطرف او لا. يعطيه شكل. بالاخر بدنا نزينه، او بتاخذوا حامضه بتبرشوها عليها، so بنستعمل قشرة الحامض، او بتاخذوا حامضه بتقصوها ترانشات كثير صغار، او نحن اخذنا ال candied lemons اللي عملناهم بالفيديو الثاني اللي بتشوفوا ال link تبعه تحت. وراح استعمل شو عندي اغراض منهم، يعني شوية حامض، شوية لوز، وحطهم هون بالنص تزين الجاتو. Voilà، lemon cake homemade سريع، اخذ معي ساعة وفيكم تعملوه بالبيت وتسلوا فيه. خلينا ندوق بعد شوي. هذا هو الكيك، لازم يكون spongy من جوا، السكر اللي حطيناه على الوجه فيه قرشه خفيفة، يعني هيك انجا نص ميله ولمعه حلوة، منه ناشف، وطعمة الحامض فيه بتاخد العقل.